العصير ده مش فريش. مش فريش ازاي يعني؟ ممكن تهدى عشان الناس تتفرج علينا؟ هو في ايه اللي اهدي دي؟ بقى. انت اسكت بقى. العصير ده مش فريش، روح اندهى للمدير. حضرتك احنا اهدي. بنستوشن مع بعض. انت محتاجه ايه وانا هعملهولك؟ قولي لي محتاجه ايه؟ اتصرف. محتاجة... عايزه عصير بطيخ فريش، اتصرف. عايزه عصير بطيخ فريش؟ اه. ماشي. ادي شنطه اهي، شنطه مقفوله اهي، هعملها لك كده اهو اهو. بطيخه اهي، بطيخه كامله اهي، خديها اهو. يعني مش حقيقيه اصلا، انت فاكر ان دي حقيقيه يعني؟ اه حقيقيه. ازاي يعني حقيقيه؟ حقيقيه بجمال. ايه ده؟ يا نخرب- ازاي؟ يخرب بيتك. ايه ده؟ دي طلعت حقيقيه. ما انا قلت لك ان هي حقيقيه. بس انا ما كنتش عايزه بطيخه صفرا. بص بصراحه هو العصير كان فريش، بس انا كنت بشوف انت هتعمل ايه عشاني.